السلام عليكم. فيديو جديد. في هذا الفيديو بغيت نوريكم السلعة اللي انا شاده فيها العربون، نوريكم الطريقة ديال الخدمة ديالي اللي ما عارفاهاش بالنسبة لل clients جداد، ونوريكم حتى السلعة كي دايرة وداكشي اللي مطلوب بزاف هنا في المحل، تاخذوا افكار. نبدا بهذه هي الاول. انتم كيف ما كتشوفوا كل sachet فيه carte. ال carte شنو مكتوب فيه؟ فيه سميه ال cliente، فيه البياسات اللي هي طالبه، اللي هي مخبعه، فيه الثمن شحال حسبت لها البياسه، فيه كذلك حتى العربون شحال عطاتني. عندها جوج من هاد الشال هذا الصوف، نوريكم التلوينه اللي فيه. ها هي التلوينه ديالو. كذلك هنا عندها هاد الفولار، هادي راه بحال زيف حياتي، هي شوية مربعه كبيرة. في التلوينه اللي بقات فيها باقي فيها شي حاجة قليله، فيها هاد جوج الوان، ولكن راه كل ما كتسالى كندخلها. وعندها هاد الشال lycra digital، انا نوريكم التلوينه اللي فيه. هاد الموديل خلاص راه فيه جوج les modèles، فيه هاد الزواقه والزواقه اللي دايه السيده. ها هي التلوينه اللي فيهم بجوج. كل ما نصور هاد النوع نتاع الفيديو كتلقاو فيهم les accessoires ولا cliente نتاع هاد النهار اللي معربنا عندي les accessoires. مختاره هاد الكورميطه هادي واعرة، ومختاره هاد ال mariage هذا. خلاص راه كاينين كورميطات، كاينين خويتمات، شكالات، اللي بغات تشوفهم مرحبا. وعندي كذلك شد العربون في هاد جوج les parfums. بالنسبة لهاد body cologne هذا déjà وريتكم هاد الموديل، السيدة مختارها في البيض، انا نوري لكم محلول في اخر، نوريكم اللوينات اللي كاينين. بالنسبة للموديل هو هذا، عنده السروال 3 كار، في السروال مشبكه وكذلك في الكمام. وهذه هي التلوينه. وبقينا في ال body cologne، كاين هذا الموديل كذلك اختارت واحد السيدة، هذا هو شكله. déjà وريت لكم فاش دخل، كاين في هذا الباج في الكحل. عندي هنا manteau، راه ما بقاش هادشي لا داعي انني نصورو، هذه اخر حبه. وعندي هنا الكحل plutôt gilet في الكحل، عندي فيه الباج والكحل. انا نوريه لكم لابسه المانكانه. كنظن صورت كلشي. هادو راه غير مسخرة، donc ماشي داخلين في سلعتي. اللي بغات شي حاجة مرحبا.